ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. والقرآن الليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله شيخ ما شاء الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله شيخ ما شاء الله. بسم الله